إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس جوجل فورم. إذا اليوم غادي نكملوا الفيديوهات ديالنا وغادي ندوزو ليطابليسمون ديال لي كيسيون. دونك غادي نشوفوا شنو هما لي ديفيرون تيب دو كيسيون اللي كاينين هنايا. دونك أول شيء إلا بغينا نموديفيو مثلا لو تيتر ديال الفورمولير ديالنا، دونك ممكن نموديفيو هنا. دونك هذا لو تيتر ديال الدوسي اللي فيه الفورمولير، لو تيتر ديال لو دوسي كامل. دونك هنا ممكن نديرو مثلا كونديداتور باغ اكزومبل، كونديداتور باغ اكزومبل. وهنايا نقولوا باغ اكزومبل هنا ممكن نزيدوا لا ديسكريبسيون ديال الفورمولير ولا نخليوها خاويه اللي بغينا. دونك بالنسبه لي كيسيون اون فوا تنكليكيو هنا تيعطينا لي ديفيرون تيب دو كيسيون. دونك في جوجل فورم كاين دو تيب ديال لي كيسيون، كاين لي تيب كاين لي كيسيون اوفيرت وكاين لي كيسيون فيرمي. كيسيون اوفيرت يعني تنخلي ليوتيليزاتور لا ليبرتي باش يسيزي لا ريبونس ديالو، و كيسيون fermé ou la réponse fermée يعني تنعطي l'utilisateur des بحال بغينا نقولوا des réponses possibles. دونك بالنسبه لنا مثلا باغ اكزومبل غادي نبداو باول كيسيون، غادي نديرو لو نون باغ اكزومبل، نون ديال لو كانديدا. دونك لو نون هذه سي اون كيسيون réponse courte. دونك ريبونس كورت هي غادي يسيزينا اون ريبونس فيها لو نون ديالو. دونك هاد الريبونس كورت ممكن اننا نديرو باراغراف، ولكن في لو كا ديالنا ما صالحناش. دونك احسن حاجه هي ريبونس كورت. ممكن هنايا في هاد لي بوطون اللي كاينين هنا ممكن ديبليكيو هاد لا كيسيون. باغ اكزومبل غادي نزيدو برينون، غادي نكليكيو على هذه وغادي نسميوها، نبدلو لها غير السميه نديرو لها برينون. دونك الا كنت عارف راسي غادي ندير الميم يعني الميم تريتمون. دونك ها هي برينون، نكوريجي هاد او اكسون. دونك برينون. دونك هنايا عندي واحد الحاجه اخرى هي هاد لا بارتي هادي الا بغيت نسوبريمي هادي. دونك الا درت لها سوبريمي ممكن انني نانوليها هنايا. سينو الا سوبريميت شي حاجه باغ اكزومبل ممكن نرجع نانوليها، نوريكم كيفاش. دونك هنايا في نو درت سوبريمي بلا نخليها حتى تسوبريما باغ اكزومبل. دونك نخليها تسوبريما. دونك هنايا عندي واحد 20 سكوند. الا ما رديتهاش ممكن نجي نردها من هاد لي 3 بوين، ندير غير انولي وغادي ترجع ليا هاد لو نون هذا ديالي. دونك عندي حاجه اخرى هي هاد لا بارتي اوبليغاتوار، يعني الا بغيت نوبليجي ليوتيليزاتور ولا لو كانديدا انه يسيزي لو نون. دونك هذه خصني نكون مكوشيها. عندي هنايا دي زيليمون واحد اخرين. الا بغيت نزيد ديسكريبسيون باغ اكزومبل على لو نون ممكن نزيدها هنا. مثلا نقول له écrire مثلا en majuscule par exemple majuscule. دونك ممكن نكتبوها هكا. ممكن انني ندير دي فاليداسيون د ريبونس باغ اكزومبل. دونك هاد لي فاليداسيون د ريبونس ممكن انني نعزل باغ اكزومبل لو تيب ديال تكست، مثلا كي كونتيان مثلا ولا نو كونتيان با ولا ادريس ايميل ولا يو ار ال. دونك غادي نشوفوها مثلا في ادريس ايميل غادي نصاوبوها. دونك عندي هنا لو نون اي برينون. دونك هاد لا بارتي فاليداسيون د ريبونس ما غنحتاجهاش دابا. دونك كما قلت لكم كاين لو برينون، كاين باغ اكزومبل حتى هي جو في لا روندر اوبليغاتوار. كاين لادريس مثلا. دونك هنايا غنزيدو ادريس. دونك لادريس هذه سي اون باراغراف. دونك سي علاش؟ لان سي اون ريبونس لونغ. ها هو اصلا جوجل تيعرفها وتيدير ليا لا ميزاجور. دونك اون فوا درت له ادريس هو عطاني اون باراغراف. دونك غادي نجي للكيسيون واحده اخرى. دونك الا بغيت ناجوتي شي كيسيون واحده اخرى بلا ما ندير هاد ديبليكاسيون ممكن نجي ندير بلوس هنايا. دونك بلوس غادي نجي ندير باغ اكزومبل هنايا لا سيفيليتي. دونك لا سيفيليتي هنا غادي ندير دي ريبونس فيرمي. دونك دي ريبونس فيرمي هما
باغ اكزومبل هاد لي شوا مولتيبل عندي ثلاثه ديال لي تيب دو ريبونس فيرمي. كاين عندي لي شوا مولتيبل لي كازا كوشي و لا ليست ديرونونت. دونك لي شوا مولتيبل غادي نحتاجوها الا كنت غنوبليجي ليوتيليزاتور ولا الكانديدا انه يشوازي اون سول مثلا ريبونس. كازا كوشي هو الا لاحظتوا كاز افيك اس، دونك الا كانوا بزاف ديال لي ريبونس دونك يدير دي شوا. مثلا بحال كاين لا ليست ديرولونت هي حتى هي فيها اون سول شوا، تيدير لنا الكانديدا اون سول شوا. ولكن هذه دون لو كا الا كانوا عندي بليزيور مثلا بوسيبيليتي، مثلا كاين فايتين 10 ولا 20 بوسيبيليتي، دونك ممكن نديرهم سو فورم دو ليست ديرولونت. ما يمكنليش نديرهم في شوا ملتيبل. شوا ملتيبل الا كانوا باغ اكزومبل شي 3 4 غادي ندير مثلا هاد الكيسيون نسميها شوا ملتيبل. غادي نجي نسيزي مثلا في سيفيليتي، دونك ما نديرش انا سيفيليتي، ندير ايطا سيفيل. دونك هنايا غادي نجي لهنايا اول حاجه سي لي باتير، سيليباتير. دوزيام اوبسيون هنايا الا بغيت ندوز للدوزيام اوبسيون نكليكي غير على اونطري غادي ندوز ليها. دونك marié, divorcé, par exemple. donc célibataire, marié, divorcé. donc هادشي اللي ممكن نديرو هنايا. دونك ممكن نرد هذه حتى هي اوبليغاتوار. دونك هذا هو الفورمولير ديالي. دونك من بعد الى جينا نشوفوا بغيت كما قلت لكم بغيت نشوف كيفاش غادي يخرج عند الكانديدا ديالي، كيفاش غيبان هذا الفورمولير عند الكانديدا ديالي. دونك ما عليا الا نكليكي على هاد لابيرسي. دونك نكليكي هكا وندير لابيرسي. هانتوما كما لاحظتوا كاين لو نون. مثلا نقدروا نديروا هنايا ان نون كما قلنا خالد باغ اكزومبل. لو برينون الا خليتو خاوي باغ اكزومبل، دونك هنا قال لي كتب لي سيت كيسيون اي اوبليغاتوار. دونك ضروري خصني ندخل لا كيسيون ديالي لا ريبونس ديالي. دونك مثلا حسن باغ اكزومبل لادريس ممكن ندير افونيو باغ اكزومبل شي حاجه تيست. وبالنسبه لليتا سيفيل ممكن نكليكي على وحده في هادو. اذا لا كليكيت على سيليباتير راه ما يمكنلوش يكليكي ليا على جوج، دونك سوا سيليباتير سوا ماريي سوا ديفورسي، وندير اونفوي. دونك لونفوا هو غيصيفط ليا هاد لي ريبونس اللي عندي لا باز دوني ديالي. دونك غادي نرجعوا لهنا ديالنا في المود كرياسيون. دونك غادي نشوفوا نكملوا هادشي ديالنا. دونك ممكن نزيدوا كما قلت لكم ان ايميل باغ اكزومبل. نديروا هنايا بلس، نديروا اي مايل. دونك في هاد ليميل غادي يكون عندي ان تكست ولا اون ريبونس كورت. وهنا غادي نجي ندير له اوبليغاتوار وندير اون فاليداسيون دو ريبونس. باغ اكزومبل غادي نديرو ان تكست وندير له هنايا ادريس ايميل. دونك الا ما كانش ادريس ايميل هنا الا كنت غادي نعطي اون ريبونس نكتب له. الا دخل لي شي حاجه من غير ادريس ايميل غادي نكتب له هنايا veuillez par exemple saisir un email valide par exemple. دونك هذا هو الميساج ديرور اللي غادي يخرج ليا هنايا. دونك غنحاول عاوتاني نتيستيو نشوفوا. دونك هنايا في لابارتي ايميل دونك غادي نكتب شي حاجه بحال هكا غير دي دي دي. دونك هنايا ها هو عطاني الميساج ديرور ديالي. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم ان شاء الله. والدرس القادم غادي نكملوا في هذا الشيء ديال في هذا الفورمولير ديالنا. غادي نشوفوا دوطخ تيب دو كيسيون ان شاء الله. وشكرا جزيلا على المتابعه.